بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، تلاميذ السنة الخامسة، كما وعدتكم جيت باش نكمل لكم الدرس تاع لو سي سي تي، لو كومبليمون سيركونسونسيال دو طون. صاي الوغ تي هذا هو سي لو طون بمعنى الزمن، يعني هذا هنا نهضروا على ظرف الزمن. صاي ما تنسوش باللي المرة اللي فاتت هضرنا على ظرف مكان وسميناه لو سي سي ال ودرنا عليه درس، وان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. صاي قلنا سي سي ال سي لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو، نطرحوا عليه السؤال او اين، وشفنا عليه امثله. اليوم رايحين نكملوا مع سي سي تي باش تفرقوا فقط. هذا علاه وريت لكم سي سي ال. دونك لا كيستيون كو جو بوز كون، واش معناتها كون؟ هي متى. كي تطرح سؤال متى معناه راك تطرح سؤال على لو كومبليمون دو طون، على ظرف الزمن. ظرف الزمن يجي على شحال من شكل. اولا الا كان ساعه، يعني اي شيء يدل على الزمن نسميه ظرف زمن. كان عندي ساعه 8 à 8 à 9 7 اكسترا، دونك هذا يكون ظرف زمن. تكون اون دات، تاريخ، كيما كان سامدي 10 ديسمبر، لو 20 جونفي اكسترا، يعني تكون اون دات، يعني تجي عليها ظرف الزمن. ولا يكون ان ادفيرب دو طون كيما aujourd'hui, hier, tous les jours, chaque jour, la semaine passée. اي حاجه تعبر لي على الزمن تعتبر ظرف زمن. سي سي تي هذا هو. صايي دونك نفوتوا التمارين باش نزيدوا نعزوا الفهم نتاعنا وما تكونش عندنا مشاكل ان شاء الله. دونك نفوتوا هنا، شوفوا exercice en 4. نأطروا le complément de temps CCT dans les phrases suivantes. هنا رايحين on va encadrer le complément de temps. احنا كيفاش نعرفوه؟ قلنا on pose la question quand، متى. نطرح السؤال quand اللي هو متى. Autrefois, virgule, les gens voyageaient en chameau. في الماضي الناس يسافرون على الجمال، يعني باستخدام الجمل هنا. دونك autrefois هذا سي ان ادفيرب دو طون. راكم تشوفوا لا فيرغول، دونك هذا هو لو سي سي تي. انا جو في سورلينيي باش ما نطولش عليكم. ها هو لو سي سي تي autrefois. صايي هذا سي لو سي سي تي. راكم تشوفوا لا فيرغول، من بعد نفهمكم علاه راني نهضر عليه. لا فيرغول ومن بعد عاد يجي لو جروب نومينال سوجي. هذا السوجي معناتها سي سي تي راه سبق السوجي، راكم تشوفوا فيه. دونك لو سي سي تي ها هو كومبليمون سيركونسونسيال دو طون، ومن بعد عاد يجي الجروب نومينال سوجي. راكم تشوفوا جا في الاول. نشوفوا المثال الثاني. les enfants vont à l'école tous les jours. هنا كي نطرح السؤال نقول كون، شنو هو الجواب تاعه؟ tous les jours. الأطفال يذهبون إلى المدرسة كل يوم. صايي alors tous les jours هذه سي لو سي سي تي. ها هو لو سي سي تي. دونك كي نجيو نشوفوا واش لاحظتوا؟ نلاحظوا باللي لو سي سي تي ممكن يجي في بداية الجملة وممكن يجي في آخر الجملة، يعني عنده صلاحية باش يتنقل. صايي هنا كنا نجمو نقولو tous les jours les enfants vont à l'école وتجي صحيحة ثاني. الميزة تاع لو سي سي تي ممكن يجي في بداية الجملة وممكن يجي في نهاية الجملة، يعني عنده الصلاحية تاع التنقل. خلاص فهمنا؟ très bien. نشوفوا المثال الثالث. pendant les vacances je fais du sport. أثناء العطلة أمارس الرياضة. شوفوا لا فيرغول. دونك كون كي نقول كون، واش هو السؤال الجواب تاعها؟ متى. كي نقول متى راه الكلمة اللي تاع الآخر لو كومبليمون اللي يجاوب لي على متى. pendant les vacances.
أثناء العطلة. Donc, pendant les vacances, c'est le CCT. ها هو le CCT. Bien. CCT. Joue la quatrième phrase. Les oiseaux chantent au printemps. العصافير تغني في الربيع. كي نقول كون هنايا شتا هو اللي جاوب لي على كون متى؟ au printemps في الربيع. donc au printemps c'est le CCT. CCT. Chaque matin je me lève à 7 heures. شوفوا مليح. chaque matin كل صباح فيرغول أستيقظ على الساعة 7. دونك هنا كي نشوفوا كي نطرح السؤال كون شنو هي الكلمة اللي تجاوب عليه. عندي شاك ماتان يجي عليها كون و 7 heures ثاني تجي عليها كون ثاني السؤال. يعني ممكن ندير كون جو مو ليف à 7 heures chaque jour. donc chaque jour يجي un CCT. pardon CCT. وعندي je me lève à 7 heures على الساعة 7. سايي ممكن نطرح السؤال chaque matin je me lève quand. متى أستيقظ كل يوم؟ كل يوم أستيقظ على الساعة 7. donc ثاني هذه à 7 heures c'est un CCT. c'est un deuxième CCT. ça veut dire هاد la phrase راه فيها 2 CCT. CCT 1 و CCT 2. يعني باختصار و اون جينيرال بصفة عامة حنا واش نربدو في لساننا باللي لو CCT le complément de lieu parle du temps, exprime le temps, يعبر عن الزمن. je pose la question quand. أطرح السؤال quand اللي هي متى. ممكن يكون ساعة كما شفناها هنا. ممكن يكون تاريخ une date. دوك نجيب لكم مثال على une date. ممكن يكون un adverbe de temps كما pendant les vacances, autrefois, tous les jours. ça y est au printemps, chaque matin. هادو كاع des adverbes de temps. شوفوا معايا هاد لو تكست في لو كاي d'activité 5e année toujours. notre visite au musée. le samedi 10 décembre virgule, nous sommes allés visiter le musée national Sirta à Constantine. نشوفوا هاد لا فراس. إلا حوست على لو CCT هنايا. لو CCT ها هو لو samedi 10 décembre. هذه شتا هي؟ هذه c'est une date. CCT. ça y est. donc نكمل معكم باش نشوفوا الفرق بين ال CCL و CCT. nous sommes allés visiter le musée national Sirta. هذا musée ما كنمشيو له بصح ماهوش CCL. علاه؟ باسكو ما راهش كاين اللي قلنا لانديكاتور دو ليو، ما كاينش مؤشر تاع المكان. وراه لو كومبليمون دو ليو ا كونستانتين. هذا اللي هو المكان ا كونستانتين. ا كونستانتين هنا c'est le CCL. CCL. donc كاين بعض التلاميذ تبقاو متسائلين ولا بعض الاولياء يقول لك كيفاش لو ميزي ناسيونال سيرتا راه باين باللي مكاني اللي غندير نو. كي نطرح السؤال كي نقول او ا كونستانتين هي الجواب تاع او، بصح حنا نقولوا نو سومز الي فيزيتي كوا ماذا ذهبنا لزياره لو ميزي. ça veut dire ماذا كوا. alors هنايا c'est un complément d'objet direct. ça y est إلا تفرقوا بين le CCL ou le complément d'objet direct. CCL اللي تكون فيه une préposition, un indicateur de lieu. le CCT مباشرة يكون exprime
اون دات كيما هنايا، ولا قلنا اون اور، ولا ان ادفيرب دو طون. هذا هو فيما يخص الدرس تاع لو سي سي تي والسي سي ال. نتمنى ان شاء الله نكون قدرت نوصل لكم لو ميساج. الا كانش تساؤلات ولا يعني الاولياء يحوسوا كيفاش يفهموا ابنائهم، ولا راه عندكم لي كومونتير وديروا اي شيء وانا جاهزه باش نجاوب لكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.